عليكم ورحمة الله وبركاته. ঠিক আছে মাশাআল্লাহ الحمد لله حمد الشاكرين الذي أنزل القرآن لهداية المتقين، والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في كلام المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. رواه البخاري. قائد المكتب المبارك ورئيس الضيوف ومدير المدرسة والأساتذة الكرام وأولياء الطلاب والطلاب الأحباء، মাশাআল্লাহ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. মারহাবা সবাই বলে মারহাবা